شينوا فاش تمشي دير hiking، تمشى في الجبل، ماشي بالضروري تضرب تماره وطلع بوحدك. تقدر تخلص شي حد يحزك وطلع بك. الا كان جبل صغار، 400 درهم مغربي تقريبا. تقدر تخلص طالب جامعي يبقى معك نهار كامل، يعاونك، يحزك حوايجك، يحضر معك، وفاش تعيا تقدر تحسن فوق ظهرو. اما الا كان جبل عالي، الثمن كيبداو من 800 درهم، والا خديتي جوج ديال الناس تقدر دير لك تخفيض. وطبعا الا كان عندك فلوس بزاف تقدر تخلص شحال ما بغيتي ديال الناس. هاد الناس اللي كيمشيو معاك كلهم طلبه في جامعه، عندهم وقت وشباب صح وباغيين يربحوا شوية ديال فلوس. اغلب ال clients كيكون عائلات بوليدات، ناس كبار، حتى العيالات بزاف. وإلا جات هادشي غالي، تقدر تكري ماكينة ديال التسلق، كيدير الثمن تقريبا 100 درهم 3 ديال السوايع، كتعاونك تجي تطلع سهل بزاف. هاد المكانات ولاو معروفين بزاف في الشينوا، خصوصا عند الناس كبار اللي عندهم مشكل في الحرقه، حتى الشباب كلهم باغوها واخا باقيين صغار. وشي بلايص تقدر تطلع الجبل غير في دروج اللي كيتحرقوا ولا هادوك صمدا اللي كيدوزو السلع. وفي الشينوا عاوتاني تقدر تطلع حتى بحال هاد الالعاب ديال الكواسيل فوق الجبل، حتى هبطه سهله، ما محتاجش مشى. كاينين سليقات، ولكن كاين عاوتاني go-kart باش تهبط من الجبل حادي مع الصحاب، كيتشبه في الضحك. ايوا دابا السؤال هو، الا كنتي في بلاصتهم شنو غادي يختار من هادشي كامل؟